السلام عليكم حبيبتي. اسمعي هالكلمتين ألفت لك اياهم اول امبارح، صار زمان عم بكتب لك اياهم شي سنة. حبيبتي لقد وينك، اشتقت لك، يعني سوف احكي لك اياه بالفصحى للشعر. اشتقت لك خيرات الله، عرفتي شلون؟ ولقد تكلمت انا وامي بالفصحى عنك، عفوا، عرفتي شلون؟ وتخانقنا أنا وأمي لأنها كانت لا تريدك، لكن وصار مشاكل وكذا وتخانقنا بالعيلة، ما عليك بالطويلة. المهم حبيبتي، يعني إن شاء الله سوف تخلص الأحداث وسوف أنزل أنا إلى سوريتي وأخطبك، يعني لا حتخلص الأحداث ولا أنا حنزل. المهم ما علينا، وأنا زلمة وحياة أختي أصفن بالقمر وكل يومين، كل أصفن بالقمر كل يومين أتخيلك أنت القمر وأنا البرند، مو ظابطة، أنا القمر وأنت البرندة، أنت القمر وأنا البرندة، أنا واقف على البرندة، عرفت شلون؟ وبردان أنا لأجلك. لك كم مثلا، مو تعالي اقول لك، وكم مرة بتقولي لي مثلا أحب المكدوس وما أحب المكدوس وتعبني أكثر وكذا. يعني أنا زلمة بحب المكدوس وبحبك أنت، أختي لا تقعدي تسأليني هيك أسئلة، قال والله بحبك أنا وبحب المكدوس. وشو كمان؟ لقد مرقت السيارات وتنظر الي، مدري شي مفكريني مدري شو بني، بس ما في شيء معلم، عادي شعر. ولقد بردت، وان شاء الله هيك سوف احبك وانجب طفلا منك. ومثلا ما عم تزبط معي اللغه الفصحى مثل ياسر دولي ونزار القباني وكذا، بس مو عم يطلع بايدي، ومو ولا تقولي عم بكتب لك شعر وكذا تقعد تكبري علي. ايوه عمي، بالاخير دغري انا زلمه بقطع القط من شو اسمه. واحلى حبيبتي، وان شاء الله تقبريني.